معاشر المسلمين، لقد خلق الله بني آدم وأشهدهم على أنفسهم فأقروا بربوبيته المستلزمة لألوهيته، كما قال جل في قدرته: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. فلما خلق الله أبدانهم ونفخ فيها أرواحهم ظلت متعلقة بربها مضطرة للافتقار إلى خالقها، كما قال عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على الفطرة، أخرجه البخاري ومسلم. وإن أعظم العبادات العملية التي تغذي هذه المطالب الروحية وتحقق الحوائج الفطرية هي عبادة الصلاة لرب البرية، ولذلك كانت عمود الدين وصلة العبد برب العالمين وقربة جميع الأنبياء والمرسلين. فالصلاة سلوة المخبتين وخلوة المتقين وطمأنينة المؤمنين وقرة عيون المحبين ولذة أرواح الموحدين ولذة نفوس الخاشعين ومحك أحوال الصادقين وميزان أعمال العاملين، وهي رحمة الله المهداة إلى عباده المؤمنين. قال رب العالمين: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. أيها الناس، الصلاة لها في الإسلام منزلة عظيمة ومكانة رفيعة، فلقد فرضها الله من غير واسطة في ليلة الإسراء والمعراج من فوق 7 سماوات، فهي أفضل الأعمال بعد الشهادتين، وهي عماد الدين وأكثر الفرائض ذكرا في كتاب الله المبين، وآخر وصية أوصى بها أمته خاتم النبيين، وأول ما يحاسب عليه العبد من حقوق رب العالمين. ومن أعظم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة يوم الدين، فقد ثبت في صحيح مسلم أن ربيعة الأسلمي رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم مرافقته في الجنة، فقال: أعني على نفسك بكثرة السجود.